صباح الخير شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم 10/12/2021، جمعة مباركة علينا وعليكم ان شاء الله، على العراقيين جميعا. شباب، هاي 52 فحل، 52 فحل. اليوم احنا بالمشتل، هاي من العامة بصفنا، وهذا الدرويش، ذاك الدرويش معنا، وهاي الامين والمشتل كلها صارت ورانا. شباب، العالم تقول باسم ضيع حمام، صحيح ضيع، ماكو واحد يجي من هنا. هذا نهر جاسم، الكبار يعرفونه، كل شيء يقرب، كل شيء ياكل. هسه ذن 52 فحل، لعيون البسمايه الشلع، لعيون ابو ايوب، لعيون عماد الدراجي، لعيون ابو احمد، لعيون منطقتي الشلع، العلاوي ليلو، محسن العقيلي، البطل الكبير. عباس الزبيدي. عباس الزبيدي، ثقيف، كل الولد. بهلول. وبهلول. عباس عباس زميمي. الزميمي. عباس زميمي، تحياتي لك. شباب، هذا فحل حافي، لعيون العراق شلع ولعيون القروبات. يقولون الحافي ما يشتغل، هذا حافي ثاني. هذا فحل لعيون البسمايه ولعيون قرية 10. شوفوا شلون طير. العام يقولون باسم ما عنده طير، والسنة عبالهم مضيع الطيور. وقتك براحتك. اما هذا الطير حيدر عراوي، تحياتي له. حيدر ورده، هذا الاشعل الحيدر، لعون حيدر هذا الاشعل. ولو ابو خرخاشه زعلان علينا. هو يطلع بالبداية. هذا القائد، شوفوه، القائد ابو خرخاشه يبقى بعد بيه 7 سنوات اضك بيه. هذا الطير العباس الزبيدي ومحسن العقيلي وعباس زميمي وبهلول لهم. يقولون ماكو، هاي الحفاظ، شوفوها يا ولد، كلها حفاظ. هذا شباب. الطير الأشعل. خليني اسولف لهم شوية. يا ولد، الزبالة مالت العام، الزبالة مالت العام اللي جابوا طول العام اللي يفكون بيها. اي واحد عنده شيء انا خادم له، يجي يلعب وياي لعبه نظيفة من سطح واحد، 50 فحل، لا يسولف لي من كل واحد سبع حمامات. وذول الرابطين فكات، والله كذابه، ما حد يفك بس حكي. اي واحد قال اكو فكه وما يلعب، العب وياه، اطلبه. شو تقول؟ امشي طلعت العالم قبل الله واحد اساس ما ينشر. انا ما اريد لا انشر. تصوير لا فشي. والله العظيم ما اريد انشر، بس العالم تدق عليه وصار عليه لون. لسه ماكو، اذا مو ابو فهد بيها ماكو لسه. هاي لعيون البسمايه، هاي لعيون البسمايه. اطلع. اي واحد عنده اشكال خليه يطلع لي، خلي يحسبونها 52 فحل. والله عمي بطل، تبغى بطل. 52 فحل، 30 كيلو، هاي اول 30 كيلو. قبل. 50 فحل. واي واحد عنده اشكال هنا بهاي المناطق يريد يفتح وياي شبكة، افتح وياه شبكة، اي واحد. من اول ترى. اي ايوه، من انا لا ما اطلع. ابو الحسيني اذا يريد يجينا نلعب وياه ماصر، ابو الشعب لا افتح وياه شبكة بخدمة مالي. تحياتنا لابو ايوب، ابو احمد. ابو المدينة، اي واحد يريد يلعب وياي انا خادم. هذا الطريق رايح لاني. والله كفو منك.